اليوم كان لنا زيارة للسوق ديال الغنم التي أقيمت بمناسبة عيد الأضحى ديال هذه السنة، والتي تمتد ل10 أيام. ولكن اليوم مشينا في زيارة لهذا السوق باش نشوفوا الأحوال ديال السوق كيفاش داير، ونشوفوا الحركة التجارية اللي فيه. ولكن ونحن نحل في السوق أنا الأخ المرصاوي وكذلك السيد نائب رئيس السي عبد الله التومي، فوجئنا بأن السيد اللي كيستافد من هذه الصفقة ديال السوق ديال الغنم وتم الاتفاق معه على أساس أنه القرار الجبائي هو 20 درهم، ففوجئنا بأنه كيتخلص من عند الناس 50 درهم من راس، وموظف واحد المجموعة ديال الناس اللي الحقيقة دايرين سياسة فرض الأمر الواقع. الحقيقة كان التدخل ديال الإخوان على أساس أن الأخ يتراجع على هذا القرار ويطبق القانون اللي هو 20 درهم، ولكن مع الأسف السيد تيجاوب بشكل هستيري، تيقول بأنه فلوسه ضاعت، بأنه هو غيطبق القرار اللي بغاه، بأنه هو غادي يطبق 50 درهم. وحنا يمكن نمشيو نلتجئوا فيما بغينا، تيقول العبارة، وتيقول بأنه الأمن ما متوفرش ليه في السوق، مع العلم أنه لاحظنا التواجد ديال الشرطات وشرطة المرور، التواجد ديال القوات المساعدة، التواجد ديال الأمن، جوج ديال الاصطافات ديال القوات المساعدة. ولم نلاحظ بأي حال من الأحوال أن هناك أي انفلات أمني أو من شيء من هذا القبيل، إلا أن السيد أراد أن يمكن يربح أكثر من ما هو مخول له في هذه الصفقة. بالتالي كان نقاشنا معه، وتم إخبار ديال السلطات المحلية والسيد الباشا والناس ديال السلطة، كذلك تم إخبار ديال السيد رئيس المجلس البلدي، وقلنا لهذا السيد على أساس أنه يتراجع على هذه المسائل. فتم الاتفاق حبيا في الأخر على أساس أنه يطبق القرار الجبائي اللي هو معطيه، وحنا مستعدين أننا بالإمكانيات الخاصة ديالنا وبالإمكانيات القانونية اللي كاينة أننا نحميوه ونحميو الصفقة ديالو إلى حين الاكتمال ديال هذا السوق. ومع الإشارة أنه كيعاني من واحد المجموعة ديال الناس اللي جاو كيقول هو أنهم يفرضوا عليه بعض الأشياء كالباركينغ ديال الطوموبيلات، كبعض الباعة المتجولين اللي اقتحموا ليه السوق. حنا تنقولوا له ديال المسائل القانونية خصها تطبق، الحماية ديالو من واجبنا ومن واجب السلطات أننا نحميه، ولكن القرار الجبائي لابد أنه يطبق على المواطنين، على الباعة ديال الغنم، على أساس أنه حنا كنعرفوا بأن هذا الفارق ديال الثمن ديال القرار الجبائي راه المواطن اللي كيتحملوا في الأخير. ملي كتكون الامور ميسره وملي كيكون القرار الجبائي هو هذاك وكيطبق والناس كتبيع وتشري بكل يسر وبالتشجيع ديال الكسابه انهم يجيو للسوق، راه كتكون الامور كلشي كيستافد، لا مول السوق كيستافد ولا المواطن كيستافد ولا الكسابه كيستافد. ولكن ملي كيطلع القرار الجبائي كيعود العرض قليل والطلب كثير، اللي كينعكس سلبا على الجيوب ديال المواطنين، والمواطنين اللي كيأديو في الاخر الفاتوره ديال هاد الغياب ديال التطبيق ديال القانون. من هذا المنبر ديالكم نناشد جميع المتدخلين هذا الشأن، نخص بذلك السلطات المحلية، السلطات العمومية، وكذلك يعني المواطنين، أننا نتعاونوا على أساس أن هذه العملية تدوز مزيان. فراه فيها الإفادة الجماعة المحلية، فيها الإفادة سميتو المواطنين، وفيها الإفادة الكسابة، وفيها الإفادة حتى المول السوق. بالتالي حنا غادي نبقاو حاصين على اساس انه سوف نعمل على التوظيف ديال واحد جوج موظفين اللي بقاو السوق قارين. حنا غنشوفوا مع قسم الجبايات يعطينا شي جوج موظفين اللي بقاو يعطيونا يعني الثمن باش كيدخل الاغنام السوق، يعني كل ساعتين نعرفوا شحال كيدخل، وكلما دعت الضروره اننا ندخلوا غادي ندخلوا ان شاء الله، حرصا على المصلحه ديال المواطنين اولا واخيرا وجميع المتدخلين. وشكرا للموقع ديالكم. عندي سؤال صاحب الحق، علاش ما اتخذتوش اجراءات يعني ديال اشهار ديال السعر ديال الدخل، يعني بواحد لافته وداك الشيء باش يكون على العموم؟
شكرا سي مصطفى. هذه من المسائل اللي لاحظناها ديال انه خصنا نشهروا القرار الجبائي مع العلم ان حنا غنشهروه في هذاك السوق، وحنا لا نستبعد ان القرار الجبائي غتعوقوا، يمكن يتحيد، يمكن يتقطع، يمكن ولكن هذه العمليه غنديروها ان شاء الله. انا غنتصل بالقسم التقني حينا دابا، غنتصل بالقسم التقني على اساس انه القرار الجبائي خصو يتعلق. والقرار الجبائي راه عارفينه على كل حال، عارفينه الكسابه وعارفينه البياع والشرايه وعارفوا المواطن وعارفوا كل شيء، لان القرار الجبائي ديال الغنم هو 20 درهم وديال البقر هو 30 درهم، والقرار الجبائي ديال الباركينغ حتى هو معروف، كل شيء معروف. ولكن مع ذلك حنا غنحاولوا ان نستدركوا هذا الامر. هذا باقي 4 ايام باش يسالي هذا السوق، غنستدركوا هذا الامر. انا نعيط للقسم التقني الا كانت امكانيه ديال انهم يعوقوا القرار الجبائي اليوم ان شاء الله، يتعوقوا القرار الجبائي.